السلام عليكم البنات، بغيت ندير معاكم اليوم مسمن ديال الغراف. نبدا معاكم في المقادير. كاين واحد البيضة وشوية السكر والقرفه، جوج الكيسان ديال الحليب كبارين، واحد فاني، وجوج ديال المغارف ديال الحريره ديال الطحين. المهم هذا هو المقادير اللي فيه. نجيو دابا نخلطوهم في الطاوه. ناخذ البيضة نهرسوها، نزيدو فاني، ونزيدو القرفه والملحه، ونزيدو دابا نخلطو هاد الخليط شوية مزيان. البيض وفاني والملحه والقرفه نخلطوهم مزيان. نزيدو الطحين، نخلطو داك الخليط اللي خلطنا مع الطحين مزيان، نديرو بحال اللي كنديرو السكسو. نكبو الحليب شوية بشوية. حتى نجمعو كلشي داك الطحين. ها هو بعد ما جمعناه كلشي، دابا نخليه واحد نص ساعة يرتاح. نديرو عليه بلاستيك ديال المطبخ ونخليه يرتاح. ها هو بعد ما ارتاح، دابا غنجيو. ها هو كي كيجي، هو ما كيجيش قاصح ولا جاري. دابا نفرقوهم كويرات صغارين وندهنوهم بالزيت، نطلقوهم بالزيت. وهذا فاش غنطيبو. دابا نبداو نفرقوهم كويرات صغارين. ها هو بعد ما فرقناهم كلشي كويرات صغارين، جيبوا الزيت باش نطلقوهم. هذه هي الزيت باش نطلقوهم. ها هو كي غنطلقوهم هكا بحال المسمن رقاقي، بحال المسمن اللي كنكرصوهم. ونجيبو داك القطاعه ديال باش كنقطعو بيتزا، هذا ولا الموس، هذا كيما بغيتو نتوما. اللي ما عندوش هذا القطاع يدير بالموس. دابا درنا الزيت طيب. هذا القطبان ديال الشوا نقوسوه شوية باش يعدل لينا، باش نقلبوه داك، لان غاطس بزاف داك الكاسرون باش نقلبوه. ها هي دابا غنجيو ناخذوهم نديرو لهم بحال الشباكيه، ناخذ وحده نخلي وحده، ناخذ وحده نخلي وحده، ونجمعوهم هكا. واخا دير لينا هكا ملي غنديرو في ديك الطاوه، راه شوف هو كيدير كيصاوب راسو. نبقاو نديرو له هكا باش يخرج بحال الورده. نزيدو وحده، صافي. هو الشكل النهائي بعد ما طابو. اللي بغى ياكلهم بالعسل يدير العسل، واللي بغى يديرهم ياكلهم بالسكر والقرفه ياكلهم بجوج، كيجيو لذاذين. اللي ما بغى ما يديرش كاع عاد حسن، واخا ما درتي لهم والو كيجيو زوينين تاكليهم، كيجيو مقرمشين قرمشين اللي كيجيو مزيانين. انا بعدا كيعجبوني بزاف كنستعملهم. نتمنى يعجبوكم ديروهم حتى نتوما، راه ساهلين ما فيهم والو. يلا بالسلامة عليكم.